خايف؟ والله الجو هنا كلش حلو. يعني ما خايف؟ انا افكر شلون حيبرر. تمام. محمد، شنو رايك بالظلمه؟ الظلمة؟ بعد الظلمة نور، الظلمة الشيء اللي يخليك تظل تتقدم لحد ما توصل للنور اللي انت تريده. تمام. اريد اسالك سؤال ووراها راح افاجئك بفد شيء. okay. تمام. يقال ان محمد عادل يصل اعلانه الى 7000 دولار، صح ام خطا؟ اقل اكثر حسب الاعلان اللي انزله. واصل لل 7000؟ واصل. تمام. هسه اريد فد شغله مغايرة، مثل اريد بسمه تسالين محمد سؤال. اي okay. بس محمد اذا كذبت فراح افضحك. okay. زين؟ okay. okay. اول حرف من البنية اللي تحكي وياها هسه ومعجب بيها. ويلا. او مثلا بيناتكم حكي وهاي، ادري هم هواية وادري كل ما حيتعاركون وياك. اوف. اي، ف ايش حتبرر، ايش حتقول؟ انت قلتي هم هواية، فيعني ايش لا لازم وحده. اي. لا قلت اي. اي لا مو يعني قصدك الف؟ اي B هواي بنات. اي الف قصدك شنو؟ خل اختصر لك الموضوع، خل اختصر لك الموضوع. محمد كل الاحرف الانجليزية وياه لانه يعرف هواي بنات. محمد نشاقه. بشرفكم قطعوا. لا تمام والله نشاقه. بابا لا قلنا نشاقه، والله قلنا نشاقه. تمام. خل اسال بسمه. بس اكمل احرف D. دادا. دادا ماكو بنيه اصلا دادا. تمام حمودي، ظل استريح بين ما اسالك سؤال. يقال ان بسمه بغداد يصل اعلانها الى 10000 دولار، صح ام خطا؟ اي صح، بس مو اعلان واحد. يعني حسب. واصله ل 10000؟ اي واصل. تمام. هسه محمد اريدك تساله سؤال محرج مثل ما سالتك. سؤال، كم وجبة تاكلين باليوم؟ 13. انا جوعه هواي. زين راضية بوزنك انت؟ اي والله، يعني مو راضي لانه كلش سمنانه. بس ان شاء الله اسوي رجيم. تمام. قاعدة اسجل جيم. بس هذا سؤالك مو محرج هذا. خطيه والله. والله. لا والله حرجني. لا والله عليه. تمام. يقال ان محمد عادل مغرور جدا ولا يبالي لرسائل متابعينه ويرد فقط على النساء. ابد والله، بالعكس انا ارد على الرجال حتى اقول لهم انه انا ترى والله جاوبكم عادي. صدق؟ بالعكس والله، يعني ذره غرور ما عندي، انا متواضع كلش، وحتى من اشوف احد يباوع علي انا اصيحه او اروح له. تمام. ايش قد مستعد تبقى بالظلمه؟ فد 18 ساعة لان انا انام هواي. بس؟ لا مو بالنوم، انه انت قاعد. ما احب الظلمة كلش، احب يعني اوصل الطريق بنور، فما اظل هواي. تمام. حبيت هاي الفقرة محمد؟ كلش حبيته. صدق؟ بس ترى السؤال ترى نعست اني.